اهلا بيكم. اتكلمنا قبل كده في فيديو قوي جدا عن انقطاع الطمث، اتكلمنا عن تفاصيله وجالنا تقريبا فوق ال1000 سؤال من ناس جدا محترمة من اماكن كتير جدا، سواء كانت هنا على اليوتيوب او على الفيسبوك. عندهم اسئلة فعلا تستاهل ان الواحد يرد عليها، لكن قلنا طب ليه بدل ما نجاوب لكل واحد على سؤاله بشكل منفصل، ليه ما نعملش حلقة كاملة والفائدة تعم على ناس كتير؟ فقلنا نعمل فيديو يكون مجمع لكل الاسئلة ويجاوب على الموضوع بشكل مختلف تماما من غير تفاصيل. انا عمرو ابو بكر ودي جوه الصيدلية، ويلا بينا نبدأ. يلا بينا. ولان اكيد دعمكم بيفرق، فكل دوسة على اي زرار سواء كانت لايك او انك تعمل شير لمحتوى الفيديو ده مع اي حد ممكن يستفيد منه، ده بيدعمنا جدا جدا جدا. في صندوق الوصف كمان هتلاقوا لينك لصفحة الفيسبوك والانستجرام علشان نبقى على تواصل دايما مع بعض ويوصل لكم كل جديد. ادخل اعمل لايك واعمل انفايت لكل اصحابك وحبايبك ان هم يبقوا معانا. شكرا ليكم من كل قلبي على دعمكم. عمرو ابو بكر. للأسف ستات كتير زعلت مننا لما قلنا عليه سن اليأس. على فكرة الكلمة نفسها مش عيب، ربنا قال واللاتي يئسن من المحيض من نسائكم، ودي معناها ببساطة هي انقطاع الطمث أو الدورة. لكن المرحلة دي بتعتمد عليكي انت شايفاها ازاي وهتعملي ايه فيها، علشان هتبقى فعلا سن يأس ومرحلة كئيبة جدا في حياتك أو تبقى أحلى أيام حياتك. ان شاء الله مع الحلقة دي هيبقى سن امل وتبقى مرحلة مختلفة. خلينا نقول ان انقطاع الطمث بيكون ما بين سن 45 ل 55 سنة، والست بتعتبر فعليا دخلت في مرحلة انقطاع الطمث او سن اليأس بعد 12 شهر من اخر نزول للدورة. لكن ده ما يمنعش ان الستات كتير جدا ممكن تدخل سن اليأس من قبل كده بكتير، ممكن تدخل من اول الثلاثينات، ممكن من 35 سنة، ممكن نتيجة ظروف واسباب مختلفة. منها مثلا الناس اللي ربنا ما بيوفقهمش وما بيتجوزوش، مثلا الستات اللي ربنا بيبتليهم ان هم ممكن يشيلوا الرحم او يشيلوا المبايض لظروف مرضية، فده بيخليهم عرضة لحاجة اسمها انقطاع الطمث المبكر. كنا اتكلمنا ان لو ست عايزة يبقى عندها فكرة امتى ميعاد انقطاع الطمث او امتى ممكن تخش في سن اليأس، فقلنا لكم ان الموضوع الى حد ما وراثي. يعني شوفي الام او الجدة امتى انقطعت عنهم الدورة وتقريبا انت هيبقى عندك في نفس الوقت، على الرغم برضو ان اوقات كتير بيكون في اختلاف نظرا لان هي جينات والموضوع مختلف واي قاعدة بيبقى ليها شواذ. الموضوع بالنسبة لك هيبقى كريفرنس، حاجة ممكن تعرفي بيها امتى احتمال ان انت يجيلك انقطاع الدورة. تعالوا نفهم اكتر ونخش في الموضوع. الجهاز التناسلي للمرأة في حاجة مهمة جدا اسمها المبيض. المبيض دي اللي هي زي عند الرجل كده الخصية، وهو تقريبا اهم عنصر في الجهاز التناسلي لان هو المسؤول عن افراز البويضات بالتناوب. كل مبيض كل شهر بيفرز بويضة. تاني حاجة هو مسؤول عن افراز الهرمونات النسائية، خصوصا هرمون مهم جدا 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 اللي هو هرمون ايه؟ الاستروجين. هرمون الاستروجين ده المسؤول عن كل حاجة تخلي الست حلوة وجميلة وموردة وزي الفل، اللي هو بيدي الكاركترز النسائية. مع انقطاع التبويض للأسف عدد البويضات دي احنا قلنا ان هو ثابت، فلو خلصت عدد البويضات ما بيبقاش فيه بويضات تانية، بيبقى المبيض تقريبا شطب ما عندوش حاجة تانية، لا هو عنده بويضات ولا في افراز للهرمونات، خصوصا هرمون ايه؟ هرمون الاستروجين. فبتبدأ تظهر الاعراض المزعجة كتير جدا منكم ما بيكونش طايقها. وهنا لو سمحت عايزكم تركزوا معايا شوية. خلينا نفهم ان قبل مرحلة انقطاع الطمث الدائم بيكون في مرحلة كده تقريبا بتاخد 3 أو 4 سنين. في المرحلة دي بيبدأ يقل فيها تدريجيا افراز هرمون ايه؟ هرمون الاستروجين. والدورة في الوقت ده بتكون مش منتظمة، ممكن تقعد شهرين 3 ما تجيش، وبعدين تيجي، واحيانا تيجي بتنقط شوية واحيانا ما تجيش. الفترة دي بتكون اعراض زي الهبات الحرارية عالية جدا جدا جدا، وبتبدأ تزيد كمان لحد لما المرأة تدخل فعلا في مرحلة انقطاع الطمث الدائم. بتبدأ الاعراض الهبات دي تقل، للأسف في أعراض تانية بتزيد. فده يجاوب على سؤال جالي كتير جدا اللي هو الهبات الحرارية دي هتقعد معايا قد إيه؟ للأسف مفيش إجابة على السؤال ده واضحة. في ناس بتقولك من سنة وناس بتقولك لحد 10 سنين، لكن هي غالبا قبل انقطاع الطمث الدائم بتقريبا من 3 ل 4 سنين كده بتبدأ تعمل. ولو انت ما خدتيش علاج هيفضل الموضوع معاكي، فاحنا لازم قبلها نبدأ ناخد علاج وناخد الأعشاب اللي هنقول عليها النهاردة عشان الموضوع يقل معانا بشكل كبير جدا جدا وما يبقاش مصدر عذاب ليكي. ايه هي الاعراض المنيله ب60 نيله اللي الست
بتمر بيها في المرحله دي. اول واهم عرض هو الهبات الحراريه. فجاه كده الست وهي قاعده في امان الله تحس بصهد ونار طلعت على صدرها ووشها، ووشها يبدا يبقى نار سخن جدا احمر، وتبدا تعرق وضربات القلب تزيد بسرعه، وتحس ساعتها ان هي مش طايقه الدنيا ولا اللي فيها. فجاه كده تقول لك انا حاسه ان حرانه، حاسه ان انا هموت. هي دي الهبات الحراريه، تستمر تقريبا من 3 ل 10 دقائق على حسب كل ست، لكن بتكون في اصعب ما يمكن لما بتيجي بالليل والست نايمه والست تبدا تعرق عرق كبير جدا وتصحى من النوم غرقانه من العرق وحاسه بالالم. ده بيكون صعب جدا لانه بالتالي بيأثر وبيعمل اضطرابات في النوم وبيصحي الست من عز النوم. زي ما قلنا الهبات الحراريه من غير علاج هتفضل موجوده ومش هتروح. تاني اهم عرض معانا لانقطاع الدوره الشهريه او انقطاع الطمث هو جفاف المهبل. جفاف المهبل بينتج عنه الام اثناء الجماع، وتباعا لو انا عندي الم كون عندي عزوف عن الرغبه. طبعا مش كل الستات بتعاني من نفس الاعراض بنفس الشده، لكن انا بتكلم هنا عن الاغلبيه، لان وجود هرمون الاستروجين دوره ان هو بيخلي الدم يوصل بشكل كويس جدا لمنطقه الحوض ومنطقه المهبل، فبتكون بطانه الرحم في الوقت ده بطانه سميكه معرجه مليانه بالدم ومليانه بالسوائل، فبتكون رطبه. للاسف لما الهرمون الاستروجين ده بينقطع البطانه دي حجمها بيصغر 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 مع الوقت، وللاسف كل السوائل اللي فيها بتجف، وده بدوره بيعمل الم رهيب جدا. ثالث عرض معانا وهي التغيرات الجسمانية الغير مرغوبة. الست اللي كانت منورة موردة المشدودة بدأت تشوف نفسها زي الوردة الدبلانة، الجلد بقى شكله شاحب يكرمش وفيه تجاعيد، بدأت الدهون تتراكم حوالين الخصر فبدأت وزنها يزيد، وده كله بيأثر بشكل سلبي على العملية النفسية. رابع عرض معانا وهو تغيرات المزاج الحادة. المزاج أبدا مش مظبوط، وبصراحة ده طبيعي جدا، ومش فاهم ازاي رجالة ممكن يلوموا ست بتمر بكل الظروف والاعراض دي ويبقى عندهم الضغط والتوتر وقله النوم واحساس بان العمر بيخلص. كل ده ممكن يدخلهم في دور اكتئاب واضح وصريح وهم ييجوا يلوموهم. يا جماعه رفقا بالقوارير، لان المرحله دي فعلا صعبه ومحتاجه دعم منكم انتوا، محتاجه دعم من اقرب الناس عشان المرحله دي تعدي وتبقى مرحله كويسه. خامس عرض معانا وهو الالام في الثدي، وكمان بتزيد الام مفاصل والعظام. بعد ما اتكلمنا دلوقتي عن المرحلة وشرحنا لكم القصة، نبدأ نتكلم في العلاج بطريقة علمية ممنهجة. وأول حاجة نفكر فيها في العلاج من اللي احنا عرفناه إن احنا نبدأ ناخد حاجات تعوض نقص هرمون الاستروجين، الهرمون ابن الحلال ده. ممكن تاخدوه حقن زي ما هو موجود في الصيدلية، ممكن نبدأ نعوضه من المصادر النباتية اللي احنا بنسميها ايه؟ الفايتو استروجين. فهنحافظ مثلا على اننا نبدأ نشرب المرامية لوحدها او نبدأ نشرب شاي بالمرامية بانتظام. تاني حاجة معانا ان احنا نبدأ نعتمد ان احنا ناخد 60 جرام يوميا من بذور الكتان، معلقة وربع من بذور الكتان كل يوم تشربهم، ممكن تضيفهم على الاكل وممكن تاكلهم. الحاجة الثالثة اللي هتزود لك هرمون الاستروجين ان احنا نبدأ نبدل الحليب العادي، الحليب اللي احنا بناخده من الابقار، بحليب الصويا او منتجات الصويا، لان الصويا غنية برضو بالفايتو استروجين اللي هو بيكون الاستروجين النباتي. الثلاث حاجات دي زي ما قلنا هتزود الجسم بالاستروجين النباتي. في مكمل غذائي في الصيدلية اسمه DHEA. المركب ده يعني واخد دلوقتي FDA approved ان هو بيستخدم في علاج جفاف المهبل بشكل مختلف. لما بدأت ادور على المركب ده وبدأت اشوف استخداماته، ليه ان هو الجسم بيستخدمه ان هو يبدأ يخلق حاجة شبيهة بهرمون الاستروجين. فانت بالتالي لو انا خدته كسبلمنت من الصيدلية فهيزود لي هرمون الاستروجين، وبالتالي يبدأ يقلل لي اعراض كتير جدا من اللي احنا اتكلمنا عنها. بس كل اللي انا قلته ده كان اول مرحلة في العلاج. سيدتي الفاضلة، خليني اقول لك ان تاني حاجة معانا في العلاج بتساعد كتير جدا في موضوع الهبات الحرارية، حاجة اسمها الكهوش الأسود، واللي هي ممكن تلاقوها موجود تحت اسم جذور عشبة الثعبان الأسود. بتساعد في ان هي تقلل النوبات الحرارية، وكمان بتساعد ان هي تقلل من جفاف المهبل. ممكن تلاقوها اعشاب عند العطار، وممكن تلاقوها في كبسولات زي ما انتم شايفين دلوقتي. ثالث حاجة معانا علاج سحري لموضوع جفاف المهبل وانعدام الرغبة، هو عشبة اسمها دونج كاي
او ما يعرف بالجينسينج الانثوي، لان هو بيزود الدورة الدموية لمنطقة الحوض والمهبل، وكمان بيعتبروه من اكتر المنشطات الجنسية للسيدات وللستات اللي عندهم موضوع الجفاف ده زيادة عن اللزوم. بجانب الدونكاي ممكن يضيفوا يوميا كبسولات الاوميجا 3، لان كبسولات الاوميجا 3 من الحاجات اللي بتعالج جفاف البشرة بشكل عام وجفاف المهبل. رابع حاجة معانا النهاردة وهو الكركم والبوزويلا. البوزويلا اللي هي ايه؟ اللي هي اللبان الذكر او العلك المر. فوائدهم ملهاش لا حصر ولا عد، كنت اتكلمت في فيديو كامل عنهم وعن فوائدهم سواء للجسم او فوائدهم للمفاصل. ممكن تستخدمهم ككبسولات، الكبسولات بيبقى فيها الاثنين، او ممكن تشتريهم من عند العطار. السؤال اللي اتسالته برضو كتير جدا، طب استخدمهم ازاي؟ هنجيب معلقتين من البوزويلا او العلك او اللبان الذكر، نغليهم على النار وبعد كده نسيبهم يبردوا ونحط عليهم كركم، ندوبهم مع بعض، وممكن نحليهم بعسل نحل ونشرب كوبايه كل يوم، كوبايه على الريق الصبح وكوبايه قبل ما ننام. مش عايز اقول لكم تاثيره قد ايه سحري، لان هو مضاد للالتهاب ومضاد للشيخوخه، وكمان بيمنع سرطانات كتير في الجسم، وكمان بيساعد على التئام المفاصل، وكمان بيساعد في شد الوش. هايل هايل هايل. كمان الناس اللي جربته لقيوا منظر او لقيوا شكل للجلد والشعر شكل مختلف. انصحكم تروحوا تشوفوا الفيديو كامل عشان تعرفوا كل الفوائد اللي ممكن تستخدموها من الكركم والبوزويلا مع بعض. انا ليه دايما بحب الكبسولات؟ بحب الكبسولات لانها سهله في الاستخدام، ولان هي بتساعد على الاستمراريه اللي احنا عايزينها عشان تدي مفعول، لان الحاجات دي احنا لازم نستخدمها بشكل مستمر، انا مش هينفع اوقفها. ومع استخدام المكملات والاعشاب والاخذ بالاسباب كتير من الاعراض دي ان شاء الله هتختفي، وتبقى الفتره دي فعلا فتره امل وفتره حياه وفتره انفتاح بقى على العالم، وتبداوا تشوفوا الدنيا بشكل مختلف. من الحاجات الجميله جدا اللي انا بنصح بيها كل الناس ان هم يلعبوا رياضه، لان الرياضه من اكتر الحاجات اللي بتقلل الاسترس، طبعا بتساعد ان انتوا تخسوا. فلما الواحد يبقى جسمه كويس وصحته كويسه، والرياضه بتلين العظم وبتساعد على تقليل الالتهاب العظام كمان، فكل ده هيساعدكم بشكل كبير جدا. ابعتوا الفيديو ده لكل الناس اللي يهمكم امرهم، رجاله وستات، طبعا ستات عشان ياخدوا بالهم ويبداوا يستخدموا الحاجات اللي قلنا عليها، وللرجاله عشان يفهموا قد ايه المرحله دي مرحله صعبه، وازاي هم ممكن ولازم يكونوا سند وعون لكل الستات في المرحله دي. اتمنى اكون جاوبتكم على كل اسئلتكم، شكرا جزيلا، واتمنى لكم السعاده والامل والحياه. دمتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.